واحد محشش قاعد في امتحان محو الأمية، ففي سؤال بيقول 10 - 10 يبقوا كام؟ فالمدرسة حبت تغششه، فقالت له لو معانا 10 برتقانات وكلتهم كلهم هيتبقى ايه؟ قال لها القشر. مرة واحد صيني اتجوز واحدة صينية حطها في الفرن. اتنين محششين قاعدين بيذاكروا مع بعض، ففجأة النور قطع. راح واحد منهم راح يجيب شمعة وجه، فالتاني راح قايل له يا عم الجو بقى حر قوي قوم شغل المروحة. راح الاولاني قال له انت مجنون، ما انا لو قمت شغلت المروحة الشمعة هتطفي. محشش بيقول لاخوه روح شوف لي النتيجة، لو لقيتني ساقط في مادة قول لي محمد بيسلم عليك، ولو لقيتني ساقط في مادتين قول لي محمدين بيسلم عليك علشان ابوك ما يعرفش. المهم اخوه راح وجه قال له كل أمة محمد بتسلم عليك. بيسألوا واحد محشش بيقولوا له احمد زويل خد جايزة نوبل في ايه؟ قال لهم في علبة قطيفة. واحد راكب الاتوبيس، فالمهم الكمساري جاي بيقول تذاكر، فراح قايل له ما معيش فلوس. راح الكمساري ضربه على قفاه بالقلم، قال له خلاص مش مهم تدفع. قال له طب اضربني قلم تاني. راح الكمساري ضربه على قفاه. راح الراجل منادى على صاحبه قال له حسنين خلاص دفعت لك. واحد بيسأل صاحبه بيقول له قول لي طائر بحرف الشين. قال له شبشب امي دايما محلق في سماء البيت. سألوا عريس بعد شهر العسل مرتاح في الجواز؟ قال لهم على الطلاق ده ابوها اللي ارتاح. زوج فرفور مراته بتولد، قاعد بره اوضه العمليات وقاعد يصوت ويقول انا السبب انا السبب انا السبب. واحد اتخطف، فالمهم عرف يتصل بأهله من ورا العصابة، فبيقول لأبوه الحقني يابا أنا في خطر. راح أبوه قال له خطر ولا اليمن؟ أمه قاعدة جنبه فراحت المهم سامعاه، فبتقول له يمن رايب ولا يمن جهينة؟ راح قافل السكة في وشهم وخرج للعصابة قال له اقتل يا عم أنت وهو ده شكلها عيلة هبلة. راح رئيس العصابة قال له هبلة كامل. راح الواد انتحر. محشش بيسأل صاحبه المحشش فبيقول له ايه اخبار ابوك؟ فبعدين افتكر ان ابوه ميت، راح لحق نفسه قال له لسه في نفس التربة. واحد ماشي بعربيته في الصحراء، فالمهم بص لقى ناس لابسه مايوهات وعماله تنط في الرمله وبتلعب في الرمله وخربة الدنيا. فالمهم راح واقف قال لما انزل اشوف في ايه، فنزل لقى واحد واقف على جنب لوحده، فبيقول له هو في ايه؟ قال له الناس اتجننت فاكرين نفسهم في البحر. قال له انت واقف بتعمل ايه؟ قال له بأجر عوامات. حرامي عايز يدخل بيت ست عجوزة علشان يسرقها، فالمهم قاعد قدام البيت مستنيها لحد ما تنام، فالولية قعدت 3 ساعات تسرح في شعرها وتسرح وتسرح لحد ما نامت. المهم الحرامي دخل البيت علشان يسرقها ملقاش حاجة يسرقها، راح نكش لها شعرها وهرب. محشش راح للدكتور يشتكيله ان هو كل يوم بينام بيحلم بحمير بتلعب كرة قدم، فالمهم الدكتور قال له طب جرب ما تنامش الليلة. راح قال له لا استحالة ده الليلة النهائي. محشش مراته ولدت توأم، من الفرحة رايح قال للدكتور عليا الطلاق لازم تختار لك واحد. واحد غبي في السجن بيسألوه انت ليه دوست الراجل بالعربية؟ قال لهم انا جات لي رسالة على الموبايل لو عايز 5 دقايق مجانا دوس واحد. محشش معجب بجارته اللي جوزها ميت، فقرر يقول لها، راح وخبط على الباب فتحت له، طلعت له من غير مكياج، فمن الصدمة مش عارف يقول لها ايه، فراح قايل لها مفيش اي اخبار عن المرحوم. محشش قرر يفتح صيدلية، فالمهم دخله زبون فبيقول له انا عايز اي دواء للصراصير. راح المحشش قال له هما بيشتكوا من ايه بالظبط؟ واحد قال لابنه روح شوف النتيجة ولو نجحت هذبح لك خروف، فالمهم الواد راح وجه، فابوه بيقول له عملت ايه؟ قال له لا الخروف انكتب له عمر جديد. محشش بيقول حكم، تبولك فضيحة يراها الآخرين ولكن لا يشعر بدفئها إلا أنت. محشش بيقول اللي مصبرني على أهلي في البيت إن باكل ببلاش. محشش بيقول لصاحبه ذاكر تنجح، تنجح تفرح، تفرح تلعب، تلعب تتعب، تتعب تموت، علشان كده يا صاحبي ما تذاكرش صحتك بالدنيا. محشش بيقول حكمة، المرأة مثل الكهرباء إذا أحسنت استخدامها
أنارت لك حياتك، وإذا أسأت استخدامها كهربت أهلك. واحد غبي اتسرقت محفظته، راح القسم علشان يعمل محضر، فالظابط قال له هنجيبها لك من تحت الأرض. فالمهم خارج من القسم لقى الناس بتحفر عشان المترو، راح قايل لهم الهمة يا رجالة، سودا وبسوستة. محشش بيحاول يولع عود كبريت، فصاحبه بيقول له ده يمكن بايظ. قال له بايظ ازاي، ده انا لسه مولعه من شويه. مجموعة محششين بيقولوا أمريكا طلعت القمر، عايزين احنا نطلع الشمس. فراح واحد قاعد معاهم قال لهم مش خايفين يا حمار انت وهو تتحرقوا؟ قالوا له لا، ما احنا هنطلع بالليل. سؤال محيرني، ليه خط الدكتور ما بيفهمهوش غير الصيدلي؟ لدرجة ان انا بحس ان الدكتور كاتب ادي اي حاجة للحيوان اللي قدامك ده وخلصني. محشش خلع الباب بتاع البيت عندهم وماشي بيه في الشارع، فالمهم واحد قابله فبيقول له انت شايل الباب كده وماشي رايح فين؟ قال له موديه للنجار يصلحه. قال له مش خايف حد يخش البيت يسرقه؟ فالمحشش فتس على نفسه من الضحك، فبيقول له يا حمار هيخش ازاي البيت والباب معايا؟ واحد بخيل اتجوز، اول يوم جاب لمراته عيش وبصل، تاني يوم جاب لمراته عيش وبصل، تالت يوم جاب لمراته عيش بس. فراحت قالت له امال فين البصل؟ قال لها اتعودت على الحلويات. واحد مخنوق من مراته فبيقول لها ممكن يعدي اليوم من غير نكد؟ قالت له والله كان بودي، انا خايفه يتراكم عليك، ما تخليها يوم بيوم احسن. حرامي دخل يسرق بيت، فلقى اصحاب البيت صاحيين، فراح ضربهم وسرق البيت، وهو خارج لقى واحد نايم فراح مصحيه وضربه. قال له ليه كده يا عم وانا عملت لك حاجه؟ قال له لا، عشان الصبح ما تقولش يا ريتني كنت صاحي. محشش اخوه مات فعايز يقول لمراته مش عارف، فالمهم راح قال لها جوزك اتجوز عليكي، راحت قايله له إله شوفوا داخل عليا ميت، راح قال لهم دخلوه يا رجاله. واحد اتصل على مراته قال لها ايه رأيك نتغدى النهارده بره؟ فالمهم هو راجع من الشغل جاي داخل البيت لقاها حاطه الاكل في الشارع. واحد اتسرق تليفونه، فالمهم راح القسم وعمل محضر، فالظابط قال له هنجيبهولك من تحت الارض. بعد ما خرج من القسم ومروح على البيت شاف ناس بتحفر في الشارع، قال لهم الهمة يا رجالة، هو جالاكسي ولونه اسود. محشش قاعد بيلف سجارة حشيش وقت اذان المغرب، وعياله بيتوضوا ورايحين المسجد. فالمهم ابوه قاعد معاه فبيقول له مش مكسوف على نفسك بذمتك، عيالك رايحين المسجد وانت قاعد بتشرب حشيش؟ راح المحشش باصص له قوي كده قال له شوف الفرق بين تربيتي وتربيتك. اكتر منتج مصر بتصنعه هو تصنيع المبررات، واكتر منتج مصر بتصدره هو تصدير الطرشة.